لا. Round the roses, pocket full. السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية في لعبة Lock Up. بصراحة انا من بعد ما لعبت اخر مرة ما ابغى العب مرة ثانية، ولكن هذا الانسان حدث ولا حرج يا سادة. خلونا ما نطول في الكلام، ندخل في اللعبة، لانه هو حالف انه لازم يخلص هذه اللعبة. صحيح. كيف؟ ضروري نخلصه. يعني انت حالف؟ لعيون المتابعين. والله العظيم ما حد بيدمرنا غيرك. لا لا والله بصراحة اللعبة تستاهل، يعني تستاهل. Locked Up لعبة جبارة بصراحة لكل محبين اللعب الرعب يجرب. حلو. هلا. ساتر. وصلنا الى Alright. Okay، شي صورة شي صورة. طبعا يريدون نصور ستارة. Yep. لانه يريدون نركب ستارة. ما شاء الله. ايه. هنا هو ذا؟ ايه هو ذا الستارة. طب خلنا نصور. افتح الكاميرا. افتح الكاميرا. Bro بدأ الحلقة bro. Bro سعيد. هذا من هذا اللي ما عنده شعر؟ هذا صاحب البيت. صاحب البيت هذا؟ هذا صاحب البيت الطيوب، هذا اللي ما سوى شيء. ما احنا الشباب شوي ما شكل. Okay شيل صورة، شيل صورة. صار خلينا نسكر هذا. لحظة شوي. مسوي زعق. الحين وش المفروض ندور؟ المفروض يا حبيبي انت حليت. Okay حلو، فكرة حلوة. زين. شوف الصورة هذه، شوف الصورة. من هذول؟ هذول اللي كانوا في ال jungle. Jungle land؟ Okay. خلينا ندور الغرفة سيدة. اتوقع حاط شيء، هو حاط لنا رسالة. رسالة؟ Yeah. SMS يعني ولا وش؟ واتساب. واتساب. Okay. هذا مو صار هنا اخوي، كله غرش. شوف ذا القنداحة. قنداحة ما يشتغل قنداحة. ما طاعية. يمكن هنا؟ أتوقع. وش؟ هذا كتاب الملعون. احلف. اي نعم. Bro وليش تشوف عليه؟ انا ملعون. اقول لك. شوف ذا الكرة الأرضية. هاي في صورة، في صورة يسار يسار. هين. هنا في الطاولة. هنا. ايوه هذا. إيه. ما شاء الله عليك. هاي اوي ها اوي ها. امور التصوير ما احب انا. ذا الصوب يقول لك تصوير كذاك تو. Okay. حبيب. Bro bro مين؟ ماتيلدا. Bro موجودة في الغرفة. تمشي bro. بفتح الليل ها. Bro والله العظيم ما احس فيها. قسما بالله موجودة. اقول لك هذه موجودة ترى. قسم بالله موجودة. انا اقول لك موجودة. لا توترني اكثر الله يخليك. خليني افتح الباب اطلع. افتح اطلع. لا ما تبغى اطلع. ليش؟ اقول لك موجودة قسم بالله. Bro حاس فيها. لحظة لسه. انا اقول لك bro والله بتطلع. داخل كبت. داخل كبت موجودة. لحظة لحظة ما فينها يا اخي. قسم بالله ذا السكوت خايس. تعال. Bro Round the roses, pocket full of posies, ashes, Bro تغني لك والله العظيم. fall down. وين؟ وين؟ داخل كبت موجودين. هنا. ما ظني. اقول لكم موجودين هنا داخل. ما ظني. اقول لكم عايز اغني معاكم. طلعوا طلعوا اقول لكم طلعوا. خلينا هذا الكاسيت كيف؟ خلينا نشغله هنا موجود، نشغله هنا. هذا إيه بطل هذا، بطل تلفزيون. ابقى الكاسيت داخل. Okay. بنشاهد افلام. جلسة جلسة هنا تعال. نجلس. نتجلس هنا يا. اميغاندا. ماشي؟ ماشي يابس. هذا الريسيفر خربان اخوي، لحظة لحظة. شغله سيرة. Okay شغلناه. حلو. Loading. جميل. اتوقع مسلسل شكله الحين. اها. Come on man. 1987. قديم يعني، اتوقع هذا قبل الضرب. والله يعني ما في جني، لا؟ اتوقع صوت من، لكن ذا قدام شيء. ماشي. ماشي. طابخ. okay. اظن يريدون نشوف وش اللي صار. ان كان هذا الحبوب مال من اخوي، شوف حروز هنا انت. ارجع ورا اخوي، ارجع ورا. خليني افتح هذا الدرج. ماشي. خله ورا، شكل هذا الباب. انا اقول لك هنا بيطلع الحيوان هذا. هنا؟ هنا بيطلع. ماشي. سيرة هنا بيطلع. Come on man, come on man, don't do this man. داخل داخل هنا، ندخل معاه. bro هي علقت لك حبل هناك، روح انتحر لو سمحت. أنا ما بنتحر الحين، ما بعاني، ما ابغى اعيش. ايه خلينا داخلين هنا داخل. وش تدخل هنا اخوي؟ شيء ذاك مسمع. ما شفته دخل هذا الحمار. okay في box. انا ما قد مرة هنا. هذا في مطرقة، في شو المطرقة؟ ايه تعال تعال تعال. شو المطرقة؟ والله يرحم هذا. والله كرخب المطرقة، قسم بالله خليه يجي. والله خليه يجي مطرقة. شليت مطرقة. اقول لكم فتح هذا الباب. شليت المطرقة. ماشي ما يخلوك يا اخي. ادخل داخل، اريد اشوف وجهه. لحظة لحظة. okay. لا ما اريد اشوف وجهه. يلا خل داخل. بدلت رايي. شوف خلك هذه الغرفة ترى، شوف يعني غرفة ملعونة ترى. bro هذا منتحر له خلاص، منتحر بالحبل. ايه انتحر. خلينا نحن نقومه، يعني قسم نقومه عاد قال ميت. bro انا اقول راح نفخ، تعال. إيه. نفخت. ايوه هذا ابو يجيب العيد. ارجع ورا، ارجع ورا. لحظة لا ترى لازم ننفخ. ارجع. خلا ارجع ورا، ارجع. okay ما اريد، ارجع. روح حمام. هنا؟ ايوه افتح ال light. ما شريت. اطلع برا حمام. اطلع برا حمام. هنا. اها bro اي مو قاعد تسوي. bro تغبش. bro تغبش. تغبش. bro سوي zoom. خبشي خبشي زين. لحظة. هذه مو هذه صداع. هذا فيها صداع ابو الشرخ. اعطيه بنادول هنا البنادول. bro شو نسوي؟ خلها بكلمها انا. يسكر الفقه يا اخوي. bro شفت حد، والله العظيم شفت حد. صب؟ ايوه هنا. اوا هي اوا يا سكلوزمي ماتيلدا يا اخي هلكتينا تراش. سكلوزمي. ايوه كلمها تبي تسمع. واحد فلافل ويطلع منك. هاي سونك اخوي. okay one momento. هذا الجني مات. خلينا نروح داخل هنا. قسم بالله ورانا موجودة. احلف. الشكرة ورانا. bro لا ترجع ورا. اقول لك ورانا متأكد انا. bro لف ورانا. okay. شوفنا كنا وقف يا اخي. هذه مو قاعدة تسوي انت. God damn it. هلكتينا. تعال خلا اقول لك من شرخه بدا. فيها صداع. اوي ما كيف؟ ما نقدر نتحرك. Brother. Please. Please brother. Me not want playing. Me too I don't want to. اوه طلعونا برا، طلعونا برا. عليك. شل الموتر، شل الموتر اقول لك. اعطك. تعال تعال. okay خلاص. الحين يعني خلاص امورنا طيبة. خلاص امورنا احنا خلاص طلعنا. واخيرا يا جماعة. Yes. اتوقع خلصنا اللعبة. ما اتوقع لكن. احلف والله. طلعونا لا برا. اتوقع. لا خلصنا اللعبة يا جماعة. اتمنى لكل الناس تعمل share، subscribe و like و comment. خلصنا لعبه رعب، اكثر لعب رعب اكثر من PT اتوقع. شو من انتظرنا هناك اخوي؟ PT شو من انتظرنا؟ قلت لك ما خلصنا. جماعة لا تسوي like، داخلين له. هذا الطفل مو باغي هذا الولد. وانت وكوره مالك. الله اقل لك شوف تحت راسك كيف جاي؟ هذا انسف له. هذا يعرف انه هو حول ولا ما صارحوه؟ ما حد صار ترى المشكلة. انت زين كذا عصبت انت قاعد يصورخ له. bro في صريخ من صوت اليمين، اسمع يمين. انت هذا الشعار مالهم يعني؟ اسمع صوت يمين. اوه هنا هنا هنا. اوه شو متعلقين هذيلا. هذه هي اللي مقتولة. هي هذه هي. اقلش متي؟ لا قالت تتشمس. والله العظيم خلينا نضحك ونحن متوترين. okay دبدوب حلو. هذا الدبدوب هذا فودو. هو ذا الحروز هنا كذا يصير. Oh my god, did you see what I'm seeing brother? Brother. هذا وش كنا صلاة العيد وش؟ صار عندنا صلاة العيد. اوه okay هذا ال sacrifice هذا. والله؟ تضحية حق ال ايه المواشي. في حرق يا اخي، حرقوهم يا اخي. bro تبغى تكمل؟ خلاص والله قاعد بصداع. bro دخلونا داخل bro، رجعونا نفس المكان. bro دخلونا داخل، كنا جالسين نشوف فيلم ترى. فيلم كذاك. ايه هذا قنداحه. مش شليتنا قنداحه. شلينا قنداحه bro. اقول لك هذا هو الكتاب. لا إيه. روح سيره هنا، سيره هنا. اسمع صوت. إيه. اسمع صوت والله العظيم. لحظات نفتح الباب. لا bro انا خاف. هذا الكتيب كل ما bro انا احس نفسي ما اريد اكمل العب. لعيون المشاهدين فقط. والله احس نفسي، والله سمعت صوت. وين؟ هنا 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 هنا؟ ايوه هنا. okay يمكن ما هنا، ما اتوقع هنا. دور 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 سيدي، دور سيدي. يريدون ندور شيء. ايه ويش؟ لحظات نشوف. سي دي في كاسيت يمكن هنا. ايه يمكن شيء شريط ثاني اتوقع. okay شوف تحت يمين يمين. ايوه هنا. هذا هيك. لا ما في شيء؟ لا. تو ايش نسوي؟ ما فهمت يا جماعة الخير. انا عندي رسالة لكم، اني انا ما احب العب هذه الالعاب. كيف السالفة؟ ما فهمت يا اخي. هذا الكتيب bro والله يمكن هنا. لا bro انا احس قسم بالله ذيل يريدوا يدوروا لنا لراسنا لين ما يستلمونا. 200 200 متأكد حتى انا. اقل لك. لحظة الولاعة هذا وش فيه؟ وش مشكلته الولاعة؟ يا اخي خلوا عنكم السوالف. لحظات اتوقع هنا يا اخي. لحظة شوف كيف السالفة، ما فهمت يا اخي. ايش هذا تحت هنا؟ ما في شيء. شوف ذا الكتيب اكيد. هذا الكتاب ليش جالس وحده؟ ايش مكتوب هذا؟ مكتوب شيء كذا ما مفهوم. دخل فن. لا ال torch ما شغال. torch؟ لا. CD. okay مرة ثانية. لكن ما عندنا شريط يا اخي. اضغط على اي رقم. ماشي. لا ما ينفع. ما شغال؟ لا. يمكن هنا. شوف انا تتوقع ان نستخدم كاميرا؟ في كاميرا؟ ما اتوقع يا اخي، ما اتوقع. Bro انا اسمع صوته bro. اخوي ايش فيك؟ هذه موجودة هنا انا اقول لك. تحتاج a doll؟ لا لا come on man. لحظة اقول لك، لحظة يا طفل، لحظة بعطيك الكرة، لحظة. وش كورة النووي؟ بغ كورة وي. وش كورة؟ من وين طلعت كورة؟ يقول لك لا يا اخوان. بعد هذا المقطع. طلع الاخ موقوف فوق الكبت. استغفر الله استغفر الله. يا الله. انا قايل لك استهدي بالله ودر عنك ذا الالعاب. لحظة لحظة، ما باقي شيء، بنخلص قريب. من قال لك ابغى اخلص اللعبة؟ من قال لك؟ اعطونا مفتاح. مفتاح مفتاح. في مفتاح هنا. Okay. Drawer key. Okay حلو، اتوقع من هنا. بس ملاحظة بسيطة، ليش قاعدين نمشي بقنداحة؟ لا دور drawer اللي فيه مفتاح. هنا يمكن. بس ندور لازم ندور. انا اقول لك في مفاجأة هنا بتستوي. تتوقع؟ يمكن هنا ال drawer ما في مفاتيح هنا. هذا ماشي، لا هذا لا، هذا لا. هذا كذاك اللي هناك هنا يسار. هنا. هنا؟ ماشي. كيف ماشي؟ قالوا drawer لا؟ ايوه. لا يكون كبت. لحظة نشوف. لا هنا؟ لا. يمكن هنا. هنا؟ لا. ما مكتوب في الرسالة؟ ليش مكتوب هنا؟ لا ما اعتقدش، لا يا اخي. يمكن هنا؟ لا ما في شيء يا اخي. لا. ها؟ كيف؟ وش؟ لحظة لحظة. يمكن ما هذا الغرب. أوه خلاص. Okay. ما اتذكر كان هذا ترى الكرسي كان هنا ترى موجود. ايوه اتذكر. يلا خلاص. Bro لا تشوف فوق. غايته نشغل Okay. يعني في مشهد ثاني بيصير؟ ايه. اضغط على play. اضغط على play، بارك الله فيك. انت حالف ما تنومنا اليوم. Okay نفس المكان يعني. ليش يرجعونا يا جماعة؟ ليش؟ اريد افهم ليش انا ارجع؟ انا تعبت من هذه اللعبة، انا تعبان. اخوي وين الفلاش؟ وين الفلاش يا اخوان؟ قنداحة وين؟ لا قنداح ولا فلاش، ما عندنا شيء. هذا فلاش، هذا. ايوه شله. هلا. شغل قنداح، يلا. شغل فلاش. زين مو نسوي الحين؟ اقرا الكتب. اقرا الكتب. شوف هذا الكتاب كيف؟ هذا الكتاب ما سمعت مع مساعدته. لا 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 لا. هنا. هنا. ما يفتح، ما يفتح. ما يفتح؟ ما يفتح. يمكن هنا. No way. يمكن هنا. وين راح هذاك اللي اسمه؟ لحظة شوي، لحظة. لحظة. هذا. استغفر الله. اقسم بالله ما شايف اننا. يقول لنا هنا الكتاب، شله ذا الكتاب. ايه شوف. Okay وبعدين؟ لحظة لحظة. Bro انا ما ادخل. انا ما اروح. مو صار. زين كذاك. مو صار. بس انه عذاب. بس انه عذاب. زين. الحين وش؟ Does not work. شو القنداحة؟ ابوي تعال، لا خوذ عني انت. شو القنداحة؟ ايه تعال. شو القنداحة؟ انا فاهم الموضوع. انا فاهم وانت فاهم. هنا هنا. ايش؟ لا ما هنا حبيبي. خلينا هنا ندخل داخل. ندخل داخل وين؟ قصدي نفتح الباب. علشان هي فتحت الباب ساعة. ايوه. Brother. تقول لك انه في شيء داخل هنا. ايه بس يعني ما انا فاهم ترى. ايه. بس ما لازم تكون شاطر كل يوم. بس خلاص ما بقي شاطر. يلا نفتح الباب. يلا. لا. وبعد ما هو الباب؟ يا اخي قصيت عليه انت. دور. هذاك الكتيب مطلوب منك، اقرا الكتاب. هنا هنا في شيء، هذا في 50 بيسة. Need book مكتوب. وين ال book؟ شيء شكله مخلينا مكان ثاني. طيب لا ندوره، نحتاج الكتاب الحين. شكله هنا موجود. ما هو ذا؟ هذا ما هو؟ لا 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 هو ذا. Okay خلاص. وين نروح نحطه؟ هناك في الدرج؟ هي خليه هنا. Okay. نحرك. Okay. ندوره. يلا خلته. وين؟ هنا. لا والله سمعت صوت. طلع الطفل هذا. والله سمعت صوت. اخرك طلع. يعني وين نروح؟ لازم نروح ندخل داخل، يعني ناخذ شيء هنا. في شيء ترى. Okay. شريط. Okay، انحلت المسألة. إيه. ارجع ورا. خلاص. ارجع ورا. خلاص امور طيبة. لا امور طيبة. دخل شريط، دخل شريط بسرعة. Okay، امور طيبة يا شباب، امور طيبة. شغل movie، شغل movie. انت حالف انك تخلص الشريط. جماعة الخير، اذا حابين الفيديو ينتشر رجاء سووا له اكبر share، خلوا الناس. مو صار هنا، مو صار. صار في مجيني هنا، جني دخل في اللعبة نفسها. Okay. زين حلو. مو صار يعني، ما فهمت. Loading فقط. كان loading يعني. يعني في جن من النوع الجديد تو دخل. Okay خربت انا شكلي. اي حد هناك bro. احلف. لا شكله. Okay هذا الكتاب، هذا الكتاب. وين؟ هذا الكتاب. هذا خلاص خلص Bro، ما نحتاج الحين. احلف والله. Okay خلاص صب يا احنا. سكروا الباب. سكروا الباب؟ يا Congratulations bro، انا اقول لك في حد معانا في الغرفة. Please open the door man. على فكرة الكبت مفتوح ترى. اي الكبت مفتوح. بس اتوقع نحن اللي خليناه مفتوح له، ما سكرنا لا. الباب. سكر باب. زين مو نسوي الحين. هو. Okay حلو حصلنا، بس لازم ندور كذا. يلا. يعني في حركات ما لهوش داعي، وانت لا قاعد تلف لي كذاك. هذا القنداحه ما يشتغل سيده. يلا. Okay كلها استفهام. يعني امور ما طيبة ترى، خليك من الحين. كلها استفهام يعني امور طيبة. ما طيبة. لا امور طيبة. شغل حبيبي شغل. Okay اشتغل. على الاقل نتنفس. صح. Wow برجع. لا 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 هذا 97 و 997 مشكلة. اقل كم تبي تجينا ماتيلدا؟ شو كيف؟ Come on man. كيف؟ خلاص نكمل. Okay شو لا ما هنا، ما هنا شي دمان اخوي هنا. لا ما هنا، ارجع ورا. وين؟ وين نروح؟ اتوقع الناحية الثانية. يلا بص حضرتك هتزعلني، هزعلك والله. Flashlight. Okay شغل شي صورة. Okay bro. اوه حلو. هي ورانا، هي ورانا. ايش قالت ماما؟ Mom. Bro شوف انا ما امش. ها؟ ادخل. اقش ما امش، انتظري. وين هذه؟ ناديك. انا ما امش زين. Okay ما حد. Okay ما حد. الامور طيبة شباب. Okay لحظة لحظة، ظهر في سالفة. مو صار هنا اخوي، ظهر في سالفة. لحظة. Okay ارجع ورا. فتح الباب. ارجع ورا. طلعت من الغرفة. طلعت من الغرفة. الحين كانت نادي mom، الحين بنادي dad. ايوه اسمش من اسمش؟ لحظة شوي. انا اتوقع هذه تريد توصل لك رسالة من خلال هذا الشريط بانه هي كانت بخير، فلازم نروح نساعدها. لحظة حتى انا بخير. يا الحصة خليها. والله انا اقول لك هذه تعبتنا ترى. هذه ماتيلدا يا اخي، شو كيف طولها انت؟ ما سالفة في الطول، ما سالفة في سمعت الطول. صوت، سمعت صوت، سمعت صوت. عملت نفسي ميت. Seriously bro. انت ما لازم تركز كل شيء في اللعبة، يعني في اشياء انا اتفاداها. طب لك في شيء واشياء انا اتجاهلها. في صورة جديدة. هذا الصورة لازم نحن نصوره. بس هذا اي غرفة انا ما عرفت. خلينا نتصل في شرطة شو. لا تتصل لانه ما في خط. افتح شوية. دق لك الباب bro. ماتيلدا والله هلكتيني، طلعي برا على اساس اشبع هذا الفلاش. يعني انا اول مرة اشوف جني multivitamin صراحة. okay اتوقع هذا الباب، اتوقع هذا الباب بنحتاج نصور. هذا خلاص حبيبي مبروك. هذا الباب. ايه طلع الكاميرا لو سمحت. ماشي كاميرا. ماشي كاميرا مشلول؟ مشلول الكاميرا. يلا نفتح الباب عقب. okay ما يفتح؟ يلا. طبعا لازم في هذه اللعبة تروح وترجع تروح وترجع، لأن في أشياء تتغير مجرد ما تعطيهم ظهرك. نفس ماتيلدا ما شاء الله عليها موجودة في هذا المكان، حالفة ما تطلع من هذا البيت مهما صار. ننفخ ننفخ ننفخ. تنفخ وش حبيبي؟ ننفخ هذا المسمار. ما توقعت تنفخ. ماشي؟ لا؟ لا هي تنتظرك هنا، هي تنتظرك هنا. انت مو نسوي ما فهمت انا. في شيء لازم تسويه وان شاء الله في حسن حظك. ايوه هنا هنا. الصراصير كيف السالفة؟ خبرونا. الصراصير هم ال GPS. صراصير هم ال GPS. ماتيلدا والله هلكتينا ما نعرف وين نروح. okay وش تري بالضبط؟ اتوقع هي موجودة هنا. هي كان دقدق من هذا الباب. هذه تبي تفاجئنا ترى. okay ما فهمت كيف في سالفة هنا. لحظة لحظة ايه يمكن نفتح الدرج. لحظة ما فتحنا الدرج هنا. شفت كيف؟ alright يا حبيبي. من الرعب تقلد. هي تسكر وانت تفتح. انا اعرف، انا اعرف انه في حد جنبي. لحظة لحظة ماتيلدا، في حد جنبي. ماتيلدا خليني اخذ المفتاح. bro في حد جنبي وفي دم بعد. قسم بالله. لحظة شوي لحظة. تعرف ان هي نفخت هذا؟ ايه جالسة تنفخ ترى. انا يا اخي يا ماتيلدا سكر light. ما اقدر اسكر light. Come on man. قدم شوي قدم. في حد، انا اقول لك في حد جنبنا، ما ممكن حد يسكر كذا. الظاهر انه اعطونا المفتاح بعد ما تدخل داخل. جاهز؟ ادخل داخل، ادخل، ارجع ورا. ما هو الغرفة. ارجع ورا لان تو بنقابل ناس واجدين. بنقابل. هي كانت دقدق الباب لا؟ Okay روح افتح لها. حلوين. ماتيلدا انا جاي. انا رايح. افتح الباب. اوه oh my God. Okay oh my God. طالع هنا الصالة. نشوف راسك؟ اقلك خلاص طالع خلاص راحة. Bro انا oh my God وش صار هنا اخوي؟ من اللي ميت؟ هذا هنا كل واحد هنا مات فهمت؟ لا مثل هذا مات هنا. ايه هنا الجريمة والطفل هنا مات. اوه يعني جالسين يشرحوا لك. ايه اويا. Okay Finally bros خلصناه يعني كذا؟ خلصناه 200 200 بعدها. Okay اخيرا. Okay سكر الباب. سكر الباب. فكه. Yes Finally we made it brother. We made it. We made it brother. واخيرا واخيرا وليس اخرا يا جماعة. كنا ما فرحنا. لحظة يوروك وش صاير يعني. لكن كنا الجنيه تمام قول. ايوه خلاص. خلاص؟ ايوه اصور بس ذكريات. Alright. حتى الباب تغير. لا صار باب محترم. صار صراحة من بعد هذا ايش هذا اللي هو الحروز هذا؟ اتوقع ان هم كانوا اصلا يعني يتعاملوا مع هذا السوالف، فهذا اللي اثر. okay طيب ما نسوي يعني؟ ما فهمت انا. شوف شيء يمكن في الباب. حدق باب. اوب مفتاح وذا السوالف. brother هذه ما على اساس انها ميتة. هذه منتقلة مع عائلة ثانية جديدة. تخيل يعني هذا بيت جديد. ايوه وهذا هم افراد العائلة. ايوه وهي موجودة معاهم. هي موجودة معاهم. تخيل انت حالفة انه ما تخليهم. خلينا نفتح هذا come on man. هذا الثاني هذا. medical. هذا يعني فرانك ان هذا يعني ما صاحي كان. هو ما صاحي ولا هي ما صاحية؟ مكتوب شوف اسم المريض. okay صح. فرانك ان male. شوف ذكر بالضبط. عمره 34. اتوقع هو ذا المحقق اللي دخل. ايوه هو ذا. شو ايش كاتبه شو ايش اللي صار يعني؟ يقول انه هو ما المذنب يعني. أنا كان ما صاحي يعني. Some even know that she had became vulnerable since 1979. okay تفهمت. هو صاحي بس عبام الدكاترة انه هو ما صاحي. هو صاحي لأنه كان يشوف هذيك الجنية، فعبام الدكاترة انه هو ما صاحي. فهمت علي؟ لا والله هذا نفس الافلام اللي يوم واحد او واحدة تجلس تشوف اشياء ما حد يقدر يشوفها الا هي. مثل هذا سوالف جن. وما حد يصدقك. هذا هذا ابوي طلعنا روسي يا اخوي. لحظة لحظة، ترى هو الظاهر في اكثر من لغة. ايه شوف قاسي يحكي يقول لك انه since 1979 he had been in hospital. Insane. شوف يعني تهمته انه هو مجنون. الخلاصة ان ذيك الحرمة قتلت اولادها ولا اسمه وزوجها. بالضبط. okay بصراحة ما توقعت ان يعني اللعبة بتكون بهذا التشويق. ممتاز يعني، في story، في قصة صراحة، لكن اللعبة ممتازة. ممتاز بصراحة ممتاز. اتوقع اتمنى ان نحن كذا خلصنا اللعبة. لعبة Locked Up، لعبة ممتازة. نعم لا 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 ما نجلس ما نجلس. Come on forever. واحد ايش راحي منا. بقى تجلس معانا بعد ذي والله ما تجلسي. ما معقول هذا الكلام. طيب يا جماعة هذه كانت لعبة Locked Up. الحمد لله خلصنا اللعبة بالكامل. بصراحة لعبت وتحمست، لولا الأخ هذا أتوقع ما كنت بلعب وحدي. أنصح الكل يجرب اللعبة، وأتمنى أنك أنت تضغط like و share و subscribe، واكتبوا لي في التعليقات إذا كان حابين تشوفوا كثير من هذه الألعاب علشان ننزلها ونلعبها أول بأول. إلى هنا أنا حلقة لهذا اليوم. سلام سلام. You have to stay here with us.